السلام عليكم تلاميذ والتلميذات، كنتمنى انه تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس الثالث تاعنا في الفيزيك اللي هو لو ترافاي اي انرجي سينيتيك، الشغل والطاقة الحركية. بالنسبة لهذا الدرس ان شاء الله غنقسموه لدو بارتي. لا بارتي الاولى غنديروها في هاد لا فيديو، ولا بارتي الثانية غنشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. نبداو اول حاجة انرجي سينيتيك، الطاقة الحركية. Énergie cinétique d'un corps solide en translation. الطاقة الحركية ديال واحد الجسم صلب إزاحة. دونك ديجا شفنا ترانسلاسيون موفمون اون ترانسلاسيون، شفنا موفمون روتاسيون. دونك اللي مازال ما شاف الدروس الأولى يدخل بلاي ليست تاع لاشين ويشوف الدروس اللي مازال ما شافهم. داكور. L'énergie cinétique d'un corps solide de masse m et de vitesse v un mouvement de translation est donnée par la relation suivante. Donc l'énergie cinétique ديال واحد لو كور سوليد الا كان في موفمون دو ترانسلاسيون. دونك كيفاش كنكتبوها على هاد الشكل: او سي est égal 1 demi m v au carré. داكور. كما قلنا بلي ام هي لا ماس ديال هذاك لو كور سوليد. هذاك لو كور سوليد كيدير واحد لو موفمون، دونك غتكون عنده واحد لا فيتاس في، وهنا كتكون او كاري. داكور. بالنسبه لي زونيتي، لا فيتاس حنا كنعرفوها كتكون بالمتر سكوند موان 1، ولا ماس كتكون كيلوغرام. بالنسبه ل سي، او هي انرجي و سي سينيتيك كتكون بالجول. دونك ديجا شفنا جول هو واحد العالم. داكور. دونك هذه هي ليكسبرسيون او لا غولاسيون ديال لينيرجي cinétique d'un corps solide en mouvement de translation. D'accord. دابا غادي ندوزو باش نشوفو l'énergie cinétique ديال واحد لو كور en rotation. Alors l'énergie cinétique d'un corps solide en rotation autour d'un axe delta est donnée par la relation suivante. Donc كيفاش يمكن نكتبوا l'énergie cinétique تاع واحد لو كور؟ في هذه الحاله عندنا روتاسيون، وبيان سور ملي كتكون عندنا روتاسيون راه كيكون عندنا لا روتاسيون اوتور دان اكس. دونك كيكون عندنا دوران حول واحد المحور ثابت دلتا. بالنسبه لليكسبرسيون تكتب على هذا الشكل. دونك كنكتب او سي est égal 1 demi G delta fois oméga au carré. دونك كما كتشوفوا لي زيكسبرسيون راه ما كيتشابهوش. داكوغ. دونك عندنا 1 دومي، هنا عندي لا ماس، هنا عندي جي دلتا، هنا عندي في كاري، وهنا عندي اوميغا او كاري. بالنسبه لهاد جي دلتا كتسمى مومون دينيرسي دو كور سوليد، ولينيتي ديالتها كتكون كيلوغرام فوا متر كاري. مومون كيتسمى العزم. شفنا العام اللي فات شفنا العزم ديال واحد لا فورس. انيرسي هو القصور. دونك عزم قصور ديال واحد الجسم صلب، ولينيتي ديالته كتكون بالكيلوغرام فوا متر كاري. داكور. بالنسبه لهاد اوميغا، دونك اوميغا راه ديجا شفناها في الدروس اللي فاتوا. قلنا اوميغا كتسمى فيتيس اونغولير، ولينيتي ديالتها كتكون بالغاديون سكوند موان 1. داكور.
دونك هذا هو l'expression ديال l'énergie cinétique d'un corps solide en rotation. الوغ بالنسبه لهنا عندي واحد لا غومارك ديال هاد الجي دلتا اللي قلنا هو لو مومون دينيرسي دو كور سوليد. بالنسبه لهاد لو مومون دينيرسي على حساب لو كور اللي عندك نتايا. مثلا في ليكزيرسيس قال لك مثلا لو كور سوليد اللي اختاريت، مثلا اختاريت السيلندر. السيلندر كتعرفوا هو اسطوانه كما كتشوفوا دابا. هاد السيلندر هذا عنده الجي دلتا ديالو خاصه به، اللي هي جي دلتا اتيغال 1 دومي ام فوا ار او كاري. هذاك ار هو لو غايون ديال السيلندر. خديت مثلا عندي واحد التمرين وقالوا لي بلي فيه لانو. لانو مثلا هو حلقه كما كتشوفوا دروك. مثلا هاد الحلقه الجي دلتا ديالها اتيغال ام فوا ار او كاري. داكوغ. باغ اكزومبل خديت واحد لو ديسك، واحد القرص كما كتشوفوا دروك. هاد لو ديسك جي دلتا ديالو اتيغال 1 دومي ام فوا ار او كاري. داكوغ. دونك كل كور سوليد وعنده جي دلتا ديالو. داكوغ. وبيان سور هادوك لي زيكزومبل اللي شفنا دابا ديال السيلندر ولا نو ولو ديسك راه كلهم اون روتاسيون اوتور دان اكس دلتا. داكوغ. وهادوك الجي دلتا راه ما تحفظوهمش، راه كيتعطاوكم في التمارين. دونك سي با لابيل باش انكم تحفظوا هادوك لي مومون دينيرسي دو شاك كور. راه في اكزيرسيس في لي دوني غتهبطوا لتحت في لي دوني فيما عطاوكم شي اكزيرسيس وغادي تلقاو هادوك الجي دلتا مكتوبين على حساب لو كور باش خدام نتا، واش خدام بالسيلاندر ولا بلانو او لا بلو ديسك او لا بان بول او لا اون تيج ايتترا. داكوغ. ندوزو دابا باش نشوفوا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. لا كيستيون الاولى قال لك كالكولي لينيرجي سينيتيك دان كاميون ديال واحد الشاحنه دو ماس 22 طن او موفمون ريكتيلين يونيفورم، حركه مستقيميه منتظمه، دو فيتاس دو 72 كيلومتر باغ اور. دابا طلب مني انني نحسب لينيرجي سينيتيك ديال واحد الكاميون. دابا باش نحسب لينيرجي سينيتيك خاصني نعرف واش هاد لو كور، في هاد الحاله لو كور عندنا هو لو كاميون، واش هو سوليد. دونك راه الي سوليد، راه هذا جسم صلب. بغيت نحسب لينيرجي سينيتيك تاعو، ولكن خاصني هو الاول نعرف واش كاين، واش كيدير واحد لو موفمون دو ترانسلاسيون ولا موفمون دو روتاسيون. داكور. الوغ الا كملت القرايه مزيان شنو قال لي؟ قال لي اون موفمون ريكتيلين يونيفورم. ريكتيلين يعني مستقيميه، يعني هنا ما كاينش دوران، يعني كاينه هنا ترانسلاسيون، يعني كاينه ازاحه. داكور. بقاو تردوا البال بحال هاد المصطلحات باش يجيكم التمرين سهل. داكور. الوغ اش من العلاقه غنخدم؟ الوغ خصني نخدم العلاقه اللي كتقول لي لينيرجي سينيتيك est égal 1 demi m fois v fois v carré. داكوغ. اول حاجه انا كنعرف باللي هاد لا فيتاس باش كتكون بالمتر فوا السكوند موان زان، اولا على السكوند بحال بحال. لا ماس كتكون باش بالكيلو غرام. انا شنو عطاني في التمرين؟ المعطيات اللي عطاني انا في التمرين قال لي باللي لا ماس ديال هاد الكاميون شحال هي 22 طن، هي 22 طن. وانا كنعرف بلي لا ماس في لا غولاسيون خصها تكون باش بالكيلوغرام، يعني خصني ندير 22 فوا 10 لا بويسونس 3 باش نحولها كيلوغرام. الوغ الا حسبتوها غادي تلقاو 22000 كيلوغرام. داكوغ. دونك هذا بالنسبه الكونفرساسيون من الطن حتى الكيلوغرام. غنمشي دابا الكيلومتر باغ اور. هذه بالنسبه لا فيتاس، ولكن لا فيتاس باش كتكون المتر سكوند موان زان. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نحول عاوتاني، نحول هذه المتر سكوند موان زان. دونك ديجا شفنا
cinquième année في tronc commun شفتو بلي كيلومتر فوا اور موان 1 اولا باغ اور الا بغيت نحولها لمتر سكوند موان 1. كنا درنا واحد ليكسبرسيون صغير بسيط، قلنا باش نحولو من الكيلومتر باغ اور حتى المتر سكوند موان 1 شنو كنديرو لا ديفيزيون القسمة على 3.6. داكوغ. ولا بينا نديرو العكس، يعني نحول من المتر الكيلومتر من المتر باغ سكوند الكيلومتر باغ اور موان 1 شنو كنديرو كنضربو 3.6. داكوغ. واللي بغى يحول يدير الكيلومتر يحولها للمتر، والساعه يحولها للثانيه، راه غيلقى نفس الحاجه، غير هذه كنا كنديروها باش نبسطوا علينا لي كالكول. داكوغ. باش ما نبقاوش نضيعوا في الوقت في لي كالكول. داكوغ. اشنو كيبقى ليا فقط لابليكاسيون نيميريك، يعني نطبق هاد الشيء اللي درت هنا نطبقو في هاد لا غولاسيون. دونك عندي او سي، نديرو هنا ابليكاسيون نيميريك. او سي est égal à 1/2 fois la masse. La masse عندي هي 22 000 fois la vitesse au carré. شنو هي la vitesse؟ alors عندي la vitesse اللي هي هادي، حولتها من الكيلومتر لمتر سكوند موان 1. alors إلا حسبتوها شنو غادي تلقاو في لا فيتاس؟ حنا عطاو لينا هي 72، ها هي 72. الوغ شنو هي هادي؟ الكيلومتر اور موان 1 باش نحولها لمتر سكوند موان 1 شنو خصني ندير؟ خصني نقسم على 3.6 باش نحولها لمتر سكوند موان 1، ونجيو نكتبها هنايا. دونك هي 72 ديفيزي بار 3.6. وما تنساوش واحد القضيه مهمه هنا، الاغلبيه كينساو ما كيديروش او كاري. علاش؟ حيتاش لا غولاسيون فيها او كاري. داكوغ. دونك ما تنساوش عافاكم هاد او كاري راه مهمه بزاف، راه الاغلبيه كينساها، كيكون عنده كلشي صحيح، ولكن فاش كيجي يحسب لينيرجي سينيتيك كيدير فيها خطا بسبب هاد او كاري. الوغ الا حسبتو بالكالكول، درتو الكالكولاتريس، غادي تلقاو او سي est égal à 4,4 fois 10 à la puissance 6. والunité قلنا هي جول. داكوغ. تري بيان. نمشيو دابا لا كيستيون الثانيه. قال لي في لا كيستيون الثانيه calculer l'énergie cinétique d'un corps solide en rotation autour d'un axe fixe avec une vitesse angulaire اللي هي 2400. ورد البال هنا 2400 tours par minute et son mouvement d'inertie pardon هو 5 كيلوغرام متر كاري. اول حاجه عندي لو كور اش كيدير؟ روتاسيون. الا كيدير روتاسيون وطلب مني لينيرجي سينيتيك، خاصني نكتب او سي est égal 1/2 جي دلتا فوا اوميغا او كاري. داكوغ. هذا هو ليكسبرسيون الا كان عندي واحد لو سوليد كيدير واحد لا روتاسيون. نمشي كيف العاده لينيتي باش نسهل عليا الكالكول. لينيتي انا كنعرف بلي اوميغا باش كتكون ب الغاديون سكوند موان 1. جي ديتا كنعرفها كتكون بالكيلوغرام متر كاري. داكوغ كيما شفنا دابا. الوغ باش نحسب هاد او سي خصني نحول هو لولادو. بالنسبه لجي دلتا ما عنديش فيها مشكل، اليونيتي هي نفسها كيلوغرام متر كاري. بقات لي هادي نحولها، اذا خاصني نحول اوميغا، ضروري خصني نحولها. الوغ شنو عندي؟ عندي اوميغا اتيغال
شحال كتساوي اوميغا؟ ها هي لا فيتاس اونغولار، هي 2400 تور. شنو هي تور؟ تور هي دورة. وشنو هي دورة كاملة؟ هي دو بي، داكوغ، ديفيزي بار دو بي على مينوت. باش نحول من المينوت للسكوند، حيتاش انا تور حولتها بالراديون هي دو بي، بقات ليا المينوت للسكوند. الوغ شنو خصني ندير؟ نقسم على 60، داكوغ، باش تكون عندي لا فالور بالغاديون سكوند، سكوند موان زان، داكوغ. الوغ بقى ليا فقط غير الكالكول. الا حسبتو هادي هاد اوميغا غادي تلقاوها هي، الا حسبتوها غادي تلقاوها هي 80 بي غاديون seconde moins 1 ou la par seconde. La même chose. D'accord? Très bien. غنجي دابا وندير l'application numérique ديالي EC est égal 1 demi fois G delta عطاوها ليا هي 5 fois oméga. شحال لقيت في اوميغا؟ هي 80 بي، 80 fois بي وما تنساوش هنايا كما قلنا لو تو او كاري، حيتاش هادي شنو هي؟ هي اوميغا 80 بي غاديون با سكوند. ما تنساوش بلي هادي كتكون او كاري، داكوغ، ديما اوميغا او كاري. وهادي حتى هي لا فيتاس كتكون او كاري، هادي فيتاس لينيير وهادي فيتاس اونغولار، وبجوجهم كيكونوا او كاري. ما تبقاوش تنساو راه هذيك مهمه، راه شحال من واحد كما قلنا كيكون مجاوب صحيح، ولكن كيفاش كيدير لابليكاسيون نيميريك كيكون عنده كلشي خطا. دونك او سي الى حسبتوها غتلقاوها هي 1,58 fois 10 à la puissance 5 جول، داكوغ. دونك هذه هي الانرجي سينيتيك ديال هاد لو كور سوليد اللي كيدير روتاسيون اوتور دان اكس فيكس. دونك كيما كتشوفوا بلي لي غولاسيون راه ساهلين، وحتى لابليكاسيون ديالتهم ساهله الا بغيت تبقاوها في شي تمرين، دونك ساهله. كما قلت لكم فقط غير هاد جي دلتا هي اللي كتغير على حساب لو كور. لو كور كيفاش داير؟ كل كور وعنده الجي دلتا ديالتو، وراه كما قلت لكم ما كتحفظش هاد الجي دلتا، راه كتعطيكم في التمرين شحال كتساوي على حساب لو كور باش خدام. هذاك لو كور سوليد باش خدام الجي دلتا ديالتو راه كتختلف على حساب واحد لو كور اخر، داكور. دونك هذا ما كان بالنسبه لهاد لابارتي الاولى. كنتمنى انه هادشي يكون واضح، ونتلاقاو ان شاء الله في لابارتي الثانيه. الله يعاونكم.